السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حبينا نصور لكم النحل. هذا هسه بعد شهرين تقريبا وقت التقسيم يصير. على النحل هسه النحل جاي يتكاثر حاليا. هاي عندي خلية انا متطابقين. النحل جاي يتكاثر بشهر الثاني والثالث تقريبا 18/6/3 يقوم يطرد النحل ويسوي ملكات جديدة. انت شو تسوي؟ تاخذ ملكة من هذول الجدد تخليها بإطار بخلية ثانية، خليها صندوق ثاني مثل هذا، وتخلي وياها عسل وحبوب لقاح وحضنة مغلقة. راح تفقس الملكة تلقى ذني، وأنا هاي الطريقة يتكاثر الملكات. يعني النحل شيء راقي وجميل. هاي ندخن عليه هسه. النحل بالبرد صعب في التعامل وياه، صعب حيل صعب. عندنا نحل شرس انا حيل. هاي الطابق الثاني بالملكة، صعب التعامل ويا النحل خاصة بالشتاء، صار فصل الشتاء. هو انه هسه يتكاثر النحل، يتكاثر ماله بشهر الثالث يصير التقسيم، تقسم اذا تريد. هسه هو جاي يسوي ذكور، وهاي جاي يسوي ملكات حاليا. ايه ان شاء الله الفيديو يعجبكم. لا تنسى ان تدعمنا بلايك واشتراك وفعل زر الجرس يصلك كل جديد. ايه اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا نحل هسه هاج يدور له بس فرصة حتى يلدغ يقرص. صار جاي ندخل عليه. تحياتنا لكم.